سي محمد. اليوم ما ثماش، ما ريناش différence de niveau كبيره. الحق كاين équipe Ligue 1، تحية ليك على الشيء هذايا. اما يظهر لي physiquement هو اللي صار relâchement، بالرغم اللي حتى في الوقت الاضافي، في اخر دقائق الوقت الاضافي، جاتكم فرصة قتل المباراه. Bon، الماتش الثاني الاسبوع الثاني على التوالي معناتها مع جمعية من الرابطة الاولى، معناتها من بعد 120 minutes مع سيدي بوزيد، نعاودوا اليوم 120 minutes مع ال championnat. معناتها ما عندناش rythme نتاع ال compétition، متقطع عندنا قريب شهرين معناتها ما لعبناش compétition officielle. معناتها ما تنجمش تطلب اكثر من هكا، malgré les blessures اللي عندنا، les absences اللي عندنا، حاولنا بالموجود نخدموا. الحقيقة معناتها اليوم sur 120 minutes، معناتها مع كامل احتراماتي النادي الصفاقسي مبروك عليه، mais شفنا شبيبة العمران، معناتها شفنا volume de jeu كبير، شفنا des combinaisons، فما شفنا bloc. بالحق جمعية appliquée برشا، كنا appliqués برشا sur le plan tactique. على des détails صغار قبلنا الهدف التعادل نتاع manque de concentration. OK، قبلنا، من بعد حاولنا نكملوا في ال perte de temps، مشينا في الحصص الاضافية زاد كيف كيف، جاتنا فرص كنا نجموا نقتلوا الماتش من غير ما نوصلوا لضربه الجزاء. ضربة الجزاء، وصلنا لضربة الجزاء الأسبوع الفارط مع سيدي بوزيد 5-5، اليوم ما قبلناش. الحقيقة معناتها أنا كي جيت لشبيبة العمران شفت برشا تطور كبير سريع في الجمعية هذه، قاعد تطور مليح. أنا عام جيت بديت معاهم أول عام وبعد مشيت لجمعية أخرى، كي عاودت رجعت فيسع تطورت برشا الجمعية، قاعدين يخدموا معناتها sur tout le plan، معناتها إداريا، معناتها حتى في ال terrain زاد les conditions كلها متوفرة، معناتها ما تلقاش شنو على شنو باش تركز، شنو كل شيء متوفر. قاعدين نخدموا، فما qualité زاد في ال groupe، فما qualité قاعدين نخدموا عليها. ان شاء الله باذن الله معناتها المنطقة هذه بالحق خاطر فيها تنجم تمشي للقدام. ولو في ال niveau نتاع توا، ال niveau نتاع ال A وال B، الحقيقة ما عادش فما niveau، متقارب ياسر مع des détails صغير. اليوم كيما اليوم معناتها التجربة هي اللي حكمت في الماتش اليوم. ال qualité اللي تحكي عليها، يظهر لي ثم joueur يظهر لي pisté جملة من l'Étoile في الميركاتو نتاع الشتاء. اللي هم ما عندي حتى معلومة الحقيقه، يمكن المدير الرياضي هو اللي في باله بالامور هذه، mais الحقيقة الاولاد الكل. هو يضحك المدير الرياضي من غير، donc عارف. هو هذيك امور تخص الاداره، mais بالنسبة لي انا في ال terrain الحقيقة معناتها عندي groupe متجانس متكامل، عندنا objectif ان شاء الله باذن الله نوصلوا له على نحن والمجموعة اللي معنا. Bonne chance pour la suite.